لك هلا بالشباب. اكيا لحظة وصول منا شباب، منا تفضلوا. لحظة وصول الابطال اسود الرافدين، همام بطل. عليكم السلام، الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة، حياكم الله حياكم الله حياكم الله. السلام عليكم. ابطال ابطال ابطال، الحمد لله على السلامة. ابطال ابطال ابطال، هلا بالبطل. دزت لك رسالة من طرف احمد يونس، حياكم الله. عليكم السلام، حياكم الله. لحظة وصول الابطال، ابو شهاب البطل. السلام عليكم حبيبي، الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة حبيبي. ابطال ابطال والله، حبيبي حبيبي. السلام عليكم حبيبي البطل، الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة. هنودي علاوي، علاوي البطل، الحمد لله على السلامة. هذا البطل هنودي حبيبي، الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة البطل. نورت البرازيل، نورت البرازيل حبيبي. عليكم السلام، يا مرحبا. هذا علي عدنان البطل وسود الرافدين، هنودي. ابطال ابطال. لحظة وصول منتخبنا الاولمبي للبرازيل. همام بس شلون الطريق؟ ان شاء الله كله زين؟ الحمد لله، ماكو شوية بعيد. ها SIM card SIM card انا ما سوينا، بعدين عندك تليفون؟ التليفون رقم يا رقم صراحة تذكر. لا عادي اخوان، يعني احنا اخوه واحنا قليلين عايشين. انا مقيم بالبرازيل، واحد اتصل بيك اي شيء تحتاجون، كل عينتين الاثنين هسه اوزع لكم كلها، اجيب لك اياهم. طبعا هنا احنا جينا هيك تبرع من عندنا، يعني مشتاقين لكم زي تعرفون. فاي شيء تحتاجون، اي شيء تحتاجون احنا بالخدمة. لحظة وصول الابطال. دقيقة همام حبيبي، تعال تعال اكتب رقم همام، اكتب رقم همام. رقمي اخذت رقم علي، اجيب لكم اكتب رقمه. لا اكتب رقمي ابو علي، اكتب رقمه شباب. انا متصل بالشباب. فد كلمة حمودي، فد كلمة طيبة تبعوك، هذا بث مباشر. على راسي الجمهور العراقي، اقول لهم ساعدونا، تعرفون بطوله صعبة، ان شاء الله يا رب يوفقنا، واريدكم تعزون توقفون معانا في هذه البطولة، وان شاء الله يا رب ان شاء الله يا رب، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. علي خذ هاي الابطال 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 الابطال. ياي حبيبي، السلام عليكم. السلام. ممكن فد كلمة بث مباشر على صفحة الكره، يعني فد كلمة اذا تقدر. ادعونا بالتوفيق ان شاء الله، هسه وصلنا البرازيل وان شاء الله نقدم فد بطوله تليق باسم الشعب العراقي. ان شاء الله ان شاء الله. هنودي فد كلمة بسيطة لاخوانك، يعني بث مباشر. على راس حبيبي، شكرا على الاستقبال الحلو من قبلكم. بس احنا اثنين من العراقيين من الجالية. على راسي حبيبي، على راسي، شكرا. الله يخليك. ان شاء الله نرفع راسكم، ان شاء الله نرفع راس ابطال. والنعم والله، والنعم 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 بالاستاذ عبد الغني شهد، الحمد لله على السلامة. والله فرحة كبيرة ونورتوا البرازيل، وإن شاء الله الموفقية، وانتم فخرنا، يعني احنا جيناكم تبرع من عندنا، جينا نهلي بيكم ان شاء الله. فد كلمة بث مباشر على قناة الكرة. ان شاء الله فريقنا يظهر بالوجه اللي يشرف ان شاء الله الكرة العراقية، واتمنى التوفيق ان شاء الله للجميع. ان شاء الله يا رب، بالموفقية بالموفقية.